كلكن كلكن يعني كلكن بقلب قلبي بحطكن، كلكن كلكن يعني كلكن بقلب قلبي بحطكن. لما بقول إني موجوع يعني عم أحكي عن وجعكن، كلكن يعني كلكن. بكتب بكتب عن طفل، عن يتيم عالرصيف عم يغفى، بيو مات عباب المستشفى. بكتب عن يتيم عالرصيف عم يغفى، بيو مات عباب المستشفى، لو معه مصاري ما كان توفى، لو معه بطاقة صحية بوعدكم كلكم يعني كلكم بقلب قلبي بحطكم. بكتب عن أم دقت البواب وصار يسألها البواب، بكتب عن أم دقت البواب وصار يسألها البواب، حجي ما عندك شباب بالغربة بعد ما جاعوا من شجعكم، كلكن يعني كلكن بقلب قلبي بحطكن. بكتب بكتب عن بي على العصا عم يتكي والرب العالي عم يشتكي، بكتب عم بي على العصا عم يتكي والرب العالي عم يشتكي، بيقولوا هيدي قصة مفبركة، نحنا ما تألمنا كذبكن، كلكن يعني كلكن بقلب قلبي بحطكن. عن فواتير مي وكهرباء، عن ديون انتو سببا، عن فواتير مي وكهرباء، عن ديون يلي انتو سببا، الله فيكم انتو يجربا، مثل ما ضوقتونا نضوقكن، كلكن يعني كلكن بقلب قلبي بحطكن. عن اللي تخرج طبيب، بكتب عن اللي تخرج طبيب لكن هو مش نجيب حتى يشخص لك مرضك، بدو صوركم وتحاليلكم، كلكم يعني كلكم بقلب قلبي أنا بحطكم. بكتب عن أسواق الخضرة كيف كل يوم مرفوع سعره، بكتب عن أسواق الخضرة كيف كل يوم مرفوع سعره، إذا بدك تعمل صحن مجدرة غالي البندورة عصلاتكم، كلكم يعني كلكم بقلب قلبي أنا بحطكم. بكتب عن كتب المكتبة وكيف بدهم يتعلموا الطلبة، بكتب عن كتب المكتبة وكيف بدهم يتعلموا الطلبة، كل دفتر بسعر كتاب ومن الغلا مفقودة كتبكم، كلكم يعني كلكم بقلب قلبي أنا بحطكم. عن بيوت المأجرة كأنها صارت بيع وشراء، عن بيوت المأجرة كأنها صارت بيع وشراء، ما عاد في عقد للإيجار، استثمار عند كاتب العدل دفعكم، كلكم يعني كلكم بقلب قلبي أنا بحطكم. بكتب شوفير وقف على الطريق وخلفه بيصير تزمير بهالضيق، بكتب عن شوفير وقف على الطريق وخلفه بيصير تزمير بهالضيق، فكره هو شاري الطريق عانق الراكب بيزاحمكم، كلكم يعني كلكم بقلب قلبي أنا بحطكم. بكتب عن اللي هجوا من البلد وتوزعوا على أكثر من بلد. بكتب عن اللي هجوا من البلد وتوزعوا على أكثر من بلد. الأهل عم يبكوا راح السند، راضيين زوان الغريب وتاركين قمحكم. كلكن يعني كلكن بقلب قلبي أنا بحطكن. بكتب عن الانترنت العظيم يلي ما فيه أي تنظيم. بكتب عن الانترنت العظيم يلي ما فيه أي تنظيم. بتفكر إنك حالك غشيم لما الحالها بتتغير صوركم. كلكم يعني كلكم بقلب قلبي أنا بحط.